مس إرتران تجرين كنت مدينة حبرا وتدرا وسمم عنتون كنفتصمينا زبل جنرال تفرع مامو فانو مس شعبية حوحات وكينون عبي خمز وك عفليت اللوم تمالن تجراي كوروس تحنددو نبرات عبلات مكل خالص نبرو جنرالات حزد ما مس تجراي تزعميدنا نعبي خنوكينا يبلو يسمع اللوم سلامت أنها بلنا تختاتل تنفتو تنرارا ميديا نكو نبع المسك اللاب تحكم نابلنا channelنا لايك شير سابسكرايب مكبر كتكتاتلونا سدرارا راختكون نعدم لهم عليها بزحزنا يوم زعباتات بركت زبلو أجندات ندرسس تتكون مس إرتران تجراين كنت أمرينا زبلام وتدراوس معنتون كم زفتم زتزاربا جنرال تفرع مامو بركت زبلو حسابات العيد اللوم بتماساس هالون منقس إرترا استفلالو يركبات زقبر زلون تخون مس إيتوبيا أدمانا بدردر كمتون حديتو أمريكا مس إرترا فلو ركبت تقبر زلان تتكون فلو ركبت تقبر زلان تتكون منقس إيتوبيا مس روسيا دما حدش سمم معنتون فتيرو اللوم تمالي نتقراي وروس تحنددو نبرات بلات مكل خل زنبرو جنرالات حدش هاقوا ما سمعوا مالو نابا زرزرو ما بيلنا مس إرتران تجراين كنت مدينة حبرا وتدرا وسمم عنتون كنفتصمينا زبل جنرال تفرع مامو فانو مس شعبيان حوحات وكينو نأبي أحمد كمز وقع عفليتو تمالي نتجراي كوروز تحنددو نبرات عبلات مكل خالص نبرو جنرالات حزد ما مستجراي تتعميد ناس نأبي خنوك عنا زبلو زلو كاب مكل خال حيلت أفيهم نابعتو جل فانوس تتأمبرم تفرع مامو وننتخنا تجراي داق ما يكتورر عين فكدن زبل حلاي زمسل زرباتاتو ناسمعو نحبرا وربحاز تخاخبو صمدو زبل من قصغاس جمرو حيلتات حزا حيلتات دليت لوطي مسيلوم دما أني فلتلكا خبرو زسمعو زلو بوعل بريتوريا مس منقس فيدرال زتخاري فانون شعبيا نون نتجراي كنكلا خللنا إنا يبلو لو إثيوبيا بغت عينا نباس مراب زقبرت اللو ساعات تخوينات من تأيو مس تجراي كتحاس تدليو تجراي بوعل مسرت قدا زي تفتسم هاب تجراي كوينات كل عيو الزبل أجندا خان متاي تفتيرو أب إثيوبيا بغت عينا نباس مراب زقبرت اللو ساعات تخوينات من تأيو مس تجراي كتحاس تدليو تجراي بوعل مسرت قدا زي تفتسم أب تجراي كوينات كل عيو الزبل أجندا خان نمتاي تفتيرو زبلو زعباتات زلعلو زلون تخونو مس شعبيات امدو فتيرو زلو مريحنة تجراي أسمرا كاب منقس فيدرال كمت أكاب سخيل حديد نمكل خال دما تجراي داقماي نابكينات كيتاتو زبل السقعتاتو سفينو التات العادة تجراي كوينوم زخون عين اسم معنا سيبلوم حيلتات شعبيان فانون حزم ساخو لنا كنواقع إنا مبالم دما شقل خوينو فانو إزت حززت إجازلو كأن دخينات مملاس كحي بحري دحر مملاس سلطان 4 كيلو عرسو كقبرو زدل سلف بمخانو نزي عند حقوق زخون دما شعبي يخون أم حراز تقمو ودب بإرترا كخون كلو نز دما معراب تجراي كأن كوريدار كخون زبهق يوم بزابيلو ونتقارو دس كيلوم كوحات وزبهق حيلي انت ربحو كبل ينقسقسالو شعبيا مس ربح أكل نابدر تمتقلو بايتا ناسفحة أبزر كبلو ساعات مسرعت بلتقنا خوينا نتقراي زوغ عام حيل دما داقماين تقراي كحيدو مس أبي زي خونلو مخنيات كم زي هلووني تقاس مزت أساسيرو إرترا مس إثيوبيا أبقود حسب نمردد عدما نمزت هاينوون دلو يزبلت تتكون من السروت أبقودات إرترا أيت عثمان صالح مس أب أمريكا لعلوي أمريكا بيت عيو ستيت ديبارتمنت نزغنا ماساد بولوس دمابز نبرو مزتا إرترا أبقود عسب مس إثيوبيا نمدردار دلوي كم زغنا تحبيرو أم بالسمانية على حبرات هجرات ساتف سلو من السرقودات وزا إرترا أيت عثمان صالح بحموز إسران حموشتن مسكرم مثل علوت أم حريم بريزيدنت ترامب أبقود أفريقيا منستر ماساد فارس بولوس ترخيبو زاتين تخون بيت صحفات إرترا بتودب بمنقد إكسون حبير اللوم تزررب أبقود إثيوبيان إرتران زت أمتن تخون صمدو غلطين حكرات المحداث سخ المنقد زرقت بمخانو زاتن متحبارن أبزباو زي مرقق عدسات تحاوت أباو معوالا قداس مخانا سميرلو زمدنا إرتران أمريكان نوحيوان دسكيلو كامزت أنحز فلات كوينو مس مملاس ترامب ناب وايت هاوس كنة زمدنا ناب نبورنا مملاس عرتاتون إيقا
ክገብራሎ ፕሬዝደንት ኢሳያስ ኣብ ዝሓለፈ ቃለ መሕተቱ ኣሚኑ ዝነበረ እንትኸውን ቀዳማይ ሚኒስትር ኣብይ ኣሕመድ የመደመር መንግስት ኣርእስቱ መጽሓፍ ኣብ ዘመረቀሉ እዋን እውን ኢትዮጵያ ናይ ጂኦግራፊ እስርቲ ኮይና ንዘለዓለም ክትነብር ኣይትኽእልን እዚ ዘይተርፍ ጉዳይ ምዃኑ ተገንዚቦም ድማ ኣሕዋትና ንሓትናን ኣብ ዝቐልጠፈ ግዜ ንዝርርብ ክዳልዋ ኣለዎም ብምባል ኤርትራ ንድርድር ቅሩብ ክትከውን ፃዊዕቲ ኣቕሪቡ ግደፍን ዑስማን ሳልሕን ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ኣብ መንጎ ክልቲአን ሃገራት ዳግማይ ምትእስሳር ዝግበረሉ መንገድታት ዝዘተይ እንትኸውን ብርክት ዝበሉ ሓሳባት እውን ዳህሲስሎ ሃናፂ ፅምዶ ክንፈጥር ኢና ዝብሉ ዘለዉ እዞም ኣካላት ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ወይስ ምስ ትግራይ ዝብል ድማ ኣካትዓ ኮይኑ ዑስማን ሳልሕ ኣብ ቀርኒ ኣፍሪካ ሕብራዊ ረብሓ ዘለዎ መዳያት ብምድህሳስ ሃገራዊ ሉዓላውነት ዝኸብር ትርጉም ዘለዎ ወዘተ ንምክያድ ምስ ዝኾነ ኣካል ኤርትራ ደለውቲ ምዃና ኣስሚሩ ናይ ኣፍሪቃ ተፋሰስ ኣባይን ቀይሕ ባሕርን ምዃኑ ብምፍላጥ ኤርትራ ንዞባዊ ሰላም ዘለቐ ልምዓት ዘለዋ ተወፋይነት ዳጊሙ ትገለጽ ምስ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካ ብምትሕብባር ክህሉ ዝኽእሉ መንገድታት ንምግምማዕ ዕድል ምርካቡ ድማ ተቐቢልዎ ኣሎ ኤርትራ ዘዋፅኣን ዝጠቕማን እትትከብር ሃገር እንትትከውን ምስ መንግስቲ ኢትዮጵያ ወጊና ንትግራይ እንትትወርር ብመዳይ ጥቕማን ረብሓን ክትዓየሉ ትኽእል መዳያት ዝቐመጠት ኮይና ሕዚ እውን ካብ ኣብይ ኣሕመድ ክመፃን ዝኽእል ወራር ድማ ንምምካት እውን ዘለዎ ዓቕመ ሰባሲባ ድማ ምስ ፋኖን ምስ ትግራይን ምሕባር ድማ ጠቒምዋ ኣሎ ትግራይ ምስ መንግስቲ ፌደራል ኣብ ውከትን ዕግርግርን ክሳብ ሕዚ ተፀሚዱ ዘሎ ዕጡቕ ጉጅለ ፋኖ ንረብሑ ክብል ምስ ሻዕብያ ክፃመድ ኢዱ ዝዘርግሐ እኳ እንተኾነ ኣብ ትግራይ ዘሎ ሓይሊ ድማ ምእንተ እንታይ ክብል እዩ ምስ ሻዕብያ ክሓብር ዝኽእል ምስ ፋኖን ምስ ሻዕብያን ሓቢሩኸ እንታይ ከምፅእ ይኽእል ዝብል ኣተሓሳሳቢ ኮይኑሎ ምናልባት እውን ምን ሻዕብያ ኣሜሪካ ዶ ፅምዶ ይግበር ዝብሉ ኣካላት ስጋታቶም ዝገልጹ ዘለዉ እንትኾኑ ማለ ምስ መንግስቲ ፌደራል ኮይኑ ትግራይ ዝውቃዕ ሓይሊ ዝኾነ ዓይነት ስምምዕነት ኣብ ዘይተገበረሉን ዕርቂ ኣብ ዘይተፈፀመሉን ህዝባዊ ፅምዶታት ብዝብል ሽማትና ለጣጠፍካ ተመሊስካን መንግስቲ ፌደራል ንክትወቅዕ ዝግበር ህንዳደ ሓይሊ ኣለና ዓቕሚ ኣለና ዝብሉ ፈኸራታት ንትግራይ መሊኡ ከየጥፍኣ እውን ስጋታት ተንፀባሪቑ ዘሎ ንሻዕብያ ምእማን ከቢዱ እዩ ዝብሉ ኣካላት ድማ መንግስቲ ሻዕብያ ካብ ዘለዎ ሕሉፍ ታሪኻት ኮና መጻጻዕታት ሕዚ ፅምዶ ፈጢሩ ተመሊሱ ምስ መንግስቲ ፌደራል ብምውጋን ድማ ንትግራይ ክወቅዕላ ዘይኽእል ዝኾነ ዓይነት ምክንያት ከም ዘየለ ድማ እናተሓበረ እውን ዝርከብ እዩ